ناس كتير بتسأل هل في سياحة مغامرات في مصر؟ وهل هي مقتصرة على محافظات معينة؟ وإيه الأماكن اللي نقدر نمارسها فيها؟ في الحقيقة أيوة، مصر من الدول اللي فيها سياحة المغامرات، وكمان موجودة في معظم محافظاتها. يعني ممكن تكون في محافظتك ومش محتاج تسافر لها مسافات بعيدة. فخلونا نعرف مع بعض الأماكن اللي نقدر نمارس فيها المغامرة. ونبدأ بمحافظة القاهرة والجيزة، واللي كتير من الناس بتتفاجئ بوجود أنشطة المغامرات فيهم بالرغم من تنوعهم في النوع ده من السياحة. فمن أهم الأماكن فيهم إيجيرو لتجربة قوارب الكاياك في نهر النيل، وهانت هانت واللي فيها ألعاب ألغاز ممتعة جدا، وجرافيتي كود من أفضل الأماكن الصناعية للمغامرة. وفيهم كمان أماكن طبيعية زي قرية فجنون اللي فيها أنشطة كتير زي صناعة الفخار وركوب الخيل وغيرها. وكمان محمية وادي دجلة اللي تعتبر من أهم محميات مصر، وأكثرها تنوع في الأنشطة من تسلق جبال وممارسة الرياضة وركوب الدراجات. ثانيا، محافظة البحر الأحمر، ودي فيها أماكن كتير زي محمية وادي الجمال وجزيرة الجفتون اللي تقدر تمارس فيهم نشاط الغطس وتعمل جولات للتمتع بالبيئات الطبيعية المختلفة فيهم. وكمان فيها محمية جبل علبة اللي شرحتلكوا عنها بالتفصيل في رحلة من رحلاتي. ثالثا، محافظة جنوب سيناء، ودي برضو فيها أماكن كتير جدا، منها محمية نبق وشاطئ القروش بمناظرهم الطبيعية الخلابة، ومضمار غيبلي لسباق غير المحترفين، وخليج فيورد باي بطابة اللي يعتبر الوجهة الأولى لمحبي الغطس في جميع أنحاء العالم، ووادي غزالة اللي فيه كهوف تقدر تستكشفها وتعيش الحياة الصحراوية. رابعا، محافظة السويس، ودي فيها خليج الأديبة اللي تقدر تعمل فيه رحلات بالقوارب وتشوف المعالم التاريخية اللي هناك، وكمان جبل الجلالة البحرية. خامسا، محافظة بورسعيد، ودي فيها جبال الملح اللي بتديلك فرصة تعيش تجربة رؤية الثلوج لنصاعد بياضها، وكمان تقدر تمارس تسلقها والتزحلق عليها. وشاطئ داعية اللي بيتميز بعلو أمواجه ومناسبته لمختلف الألعاب المائية. سادسا وأخيرا، محافظة الأقصر، ودي من المحافظات اللي بتنفرد بسياحة البالون الطائر في السماء، واللي تقدر تستمتع بيها وتشوف الجبال والمعابد في مشاهد رائعة من فوق. وطبعا في محافظات تانية كتير فيها مغامرات زي الوادي الجديد وبني سويف اللي كلمتكم عنهم في رحلاتي قبل كده، وكمان في محافظة مطروح اللي فيها واحد سيوة الساحرة. وبكده تكون حلقتنا الأخيرة خلصت، وعرفنا كل المعلومات اللي محتاجينها، ومستعدين إننا نبدأ رحلتنا في اكتشاف مغامرتنا، لأن زي ما انت عارف متعتك في اكتشاف مغامرتك. ريسكو، متعتك في اكتشاف مغامرتك.